السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا واحد لابيتاسيون كومون لير لي بلان دين هابيتاسيون ا 4 نيفو. شوف هنا سي 4 نيفو. غنشوفوا هاد لابيتاسيون عندها في كل بلان عندها 2 نيفو. كل شاك بلان عندها 2 نيفو في شاك بلان. علاش؟ لان غادي نشوفوها في لاكوب، لان في هنا في لا فاساد برينسيبال عندنا لو نيفو 00 هنا، وفي لا فاساد اريير عندنا النيفو ديال لو سول هو 1 متر 20 1 متر 20. لو نيفو ديال لو سول 1 متر 20، وفي لا فاساد برينسيبال لو نيفو ديال لو سول هو 00. دونك في لو نيفو في لا فاساد اريير لو نيفو ديال لو سول هو بلس 1 متر 20، وفي لا فاساد برينسيبال سي لو نيفو 00. غادي نجي نرجعوا للبلان. دونك البلان الاول، البلان عندنا فيه سميتو في شاك بلان عندنا فيه 2 نيفو. في شاك بلان عندنا 2 نيفو، البلان الاول والبلان الثاني. غنشوفوا بعدا البلان الاول عندنا فيه لونطري، هي هذه لونطري، كاينه واحد لا بتيت تيغاس لونطري، وعندنا الكراج على برا هو هذا. كنلقاو واحد صال دي جو، هذا النيفو الاول نيفو 00 اللي جا على الفاساد برينسيبال لو نيفو 00. كنلقاو هنايا الشوفاج، وهنا سيتا رونجمون مع تواليت، رونجمون مع تواليت. عندنا دو فولي كيطلعنا النيفو اللي جا على لا فاساد اريير، والدوزيام فولي كيطلعنا التروازيام نيفو اللي جا على الفاساد برينسيبال اللي فوق من هذا. دونك هذا البروميي نيفو، هذا الدوزيام نيفو، هذا التروازيام نيفو. انا غادي نشرحو لكم. هذا الكاتريام نيفو. نرجع لهنا، البروميي نيفو هو 00. دونك في هذا البلان كنلقاو 2 نيفو. البروميي نيفو هو 00، كنلقاو فيه الكراج وصال دي جو والشوفاج والرونجمون افيك واحد طواليت. كنجيو لهنا كنلقاو البروميي فولي اللي جا اغوش كيطلعنا الدوزيام نيفو. كنلقاو اون شامبر افيك سال دو بان والدريسينغ. كنلقاو شامبر، بروميي شامبر افيك سال دو بان et dressing. L'autre côté, كنلقاو deuxième chambre avec salle de bain ou dressing. Donc chambre avec salle de bain, dressing. Chambre, deuxième chambre avec salle de bain, dressing. هاد الدوزيام فولي كيطلعنا التروازيام نيفو، وهذا تروازيام نيفو. شنو كنلقاو فيه؟ كنلقاو فيه سيجور بالكون، سيجور اللي فيه ان بالكون و جاردينيير و صالا مونجي كويزين. هذا تروازيام نيفو. دونك هاد البلان هو فيه 2 نيفو، تروازيام نيفو. وكنطلعوا لي زيسكاليي اللي جاو اغوش كنلقاو الكاتريام نيفو. هذا هو لو ديرني نيفو، الكاتريام نيفو اللي فيه حتى هو بحال الشكل تاع لتحت، الشامبر، تروازيام شامبر افيك سال دو بان والدريسينغ، والكاتريام شامبر افيك سال دو بان والدريسينغ. هنايا اشنو قلنا في البروميي نيفو؟ في التروازيام نيفو كاينه سيجور بالكون، جاردينيير، صالا مونجي، كويزين محلوله على صالا مونجي، وهنا كاين واحد تواليت وواحد دريسينغ. هنايا هاد لي زيسكاليي محبوسين الكاتريام نيفو لانه هو الاخر. دونك هنا كاين واحد الكارد كور حابس لينا سميتو. دونك هنا نرجعوا، قلنا هنايا البروميي نيفو كاين عندنا 00. هذا في البروميي نيفو عندنا 00. الدوزيام نيفو عندنا بلس 1 متر 20. تروازيام نيفو عندنا بلس 2 متر 50. هذا التروازيام نيفو اللي قلنا طلعنا من هاد الدروج، هاد لي زيسكاليي. الفولي اللي جا على ادغوات كيطلعنا التروازيام نيفو. التروازيام نيفو
فيه 2 متر 50 غنشوفوها في لاكوب. الكاتريام نيفو فيه 2 متر 80 3 متر 80 كاتريام نيفو. غنرجعو لاكوب، نجيو لاكوب باش يبان لينا. هذا البروميي نيفو اللي قلنا على لو سول، جا لو سول في لو نيفو 00 فين كاين الكاراج و صال دي جو. هنا في لوتر كوتي اللي في جات على الفاصاد اغيير، فاصاد اغيير جات عندنا لو نيفو سي بلس 1 متر 20. دونك كنطلعو هنا لي مارش. هذاك البروميي فولي اللي كيطلعنا للدوزيام نيفو كيطلعنا ل 1 متر 20 لان قلنا فاصاد اغيير جات لو سول ديالها في 1 متر 20. هنا البروميي نيفو قلنا 00 اللي جا لو سول فيه 00 في كاين الكراج وكاين عندنا لا سال دي جو مع الكراج. وكنطلع بهذا البروميي نيفو. والدوزيام نيفو قلنا كنلقاو دوك لي دو شومبر 1 افيك سال دو بان دريسينغ و شومبر 2. هنايا هذا الدوزيام فولي اللي كيطلعنا التروازيام نيفو. هذا سي التروازيام نيفو وهذا اللي فيه 2 متر 50 2 متر 50 اللي فيه ان بالكون اللي قطعنا على اللي هنا مقطوع على البالكون. هنايا الكاتريام نيفو لي مارش لي زيسكاليي اللي كيطلعونا الكاتريام نيفو. الكاتريام نيفو كنلقاو شحال عندنا 3 متر. هنا سي 3 متر 80 3 متر 80. نشوفوا دابا لا بيرسبكتيف ديالها. شوفوا لا بيرسبكتيف دابا الفاصاد برينسيبال هي هذا الكراج لتحت فين كاين عندنا لونطري برينسيبال وديك لا بتيت تيراس. هنا كاين عندنا الكراج، هذا هو الكراج. هنا الفوق الدوزيام نيفو التروازيام نيفو. هذا التروازيام نيفو اللي قلنا فيه سيجور افيك لا جاردينيير، سيجور افيك جاردينيير. هذا التروازيام نيفو. هادي سي هابيتاسيون. دونك الكاتريام نيفو هو اللي جا في لوتر كوتي لان لو سول في لوتر كوتي طالع على هاد لو سول اللي جا هنايا. دونك هادي سي لا بيرسبكتيف ديالها. نرجعوا لاكوب نعاودها لكم في لاكوب. هنا سي 00 كنطلعوا بروميي فولي كيعطينا دوزيام نيفو اللي فيه 1 متر 20 اللي فيه لي دو شومبر. تروازيام نيفو كنطلعوا ليه بهاد لي مارش كيعطينا 2 متر 50 هنا. والكاتريام نيفو كنطلعوا ليه هنا كنلقاو عاوتاني لي دو شومبر كنلقاو هنا 3 متر 80. نرجعوا لي بلان نشوفوا داك لا سوبرفيسي ديالهم. لا سوبرفيسي عندنا هنا قلنا البلان الاول فيه 2 نيفو والبلان الثاني حتى هو فيه 2 نيفو. نشوفوا البلان الاول عندنا الكراج. قلنا الكراج فيه 4 متر 90 على 4 متر 60. لا سال دي جو فيها 460 على 2 متر 98. هنا سي لونطري اللي قلنا 00. هنا عندنا واحد الرونجمون وهنا الشوفاج. هنا هاد لي مارش هاد البروميي فولي كيطلعنا الدوزيام نيفو اللي فيه لا شومبر 1 اللي فيها 460 على 270. فيها واحد لوفرتور واحد فينيتر هنايا وفيها قلنا سال دو بان افيك ان دريسينغ. هنايا الشومبر 2 هي بحال شومبر 1 فيها سال دو بان وفيها دريسينغ. هي فيها 4 متر 60 على 2 متر 70. يعني هاد لي دو شومبر سي سون ايدونتيك في المساحه ديالهم وبحال في لي سال دو بان في كل شيء. يعني بحال سي سون ايدونتيك هاد لي دو شومبر. هنايا نشوفوا تروازيام نيفو. قلنا التروازيام نيفو اللي طلعنا ليه من هاد الدوزيام فولي طلعنا من هنايا باش وصلنا للتروازيام نيفو. التروازيام نيفو اللي فيه سيجور. هادي سي هابيتاسيون اللي فيه سيجور افيك البالكون اللي شفناها في البيرسبكتيف الجاردينيير الفاصاد برينسيبال حيت هي اللي شفنا في البيرسبكتيف
افيك سال ا مونجي اللي محلوله على لا كويزين. هنايا هذاك سي ان غارد كور لان هاد لي مارش كيطلعونا الكاتريام نيفو، وهنا كنلقاو غارد كور لان هنا صافي محبوس. هذا هو النيفو الاخر. فيه كاين عندنا شومبر 3 افيك سال دو بان والدريسينغ، وشومبر 4 افيك سال دو بان والدريسينغ. تا هي الديمونسيون ديالها بحال لي شومبر اللي تحت 460 على نو هنايا على 3 متر، وهنا 460 على 3 متر. دونك هادو هما لي بلان. دونك كنلقاو في هاد البلان دو نيفو، كنلقاو دو نيفو على حساب، لان على حساب لو سول كيما قلنا هنايا لو سول سي 00، ولكن هنا لو سول سي 1 متر 20. سي لو سول 1 متر 20. هنايا 1 متر 20 لو سول ديال هنايا، ولو سول في هاد لو كوتي سي 00 لان جات ان بونت. هنايا كاينه ان بونت اللي خلات كاينه ان بونت اللي باش كانوا هاد لي زيسكاليي وكانوا دو نيفو. دونك هنايا دونك حسبوها 4 نيفو. هي هي 4 نيفو او سولاي، لان يعني سيتادير اكسبوزي او سولاي. دونك هنايا سي سين هابيتاسيون ا 4 نيفو. دونك هادشي اللي كاين بور لانستون. وفي هذا لا بقى شي حاجه نكملها لكم في الفيديو الماجي.